السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجيو البنات نحكي لكم. جارتي تهرس الفوق، هيا سامحوني على الصداع. شوفوا اللي صار، هذا عندي 4 أيام نشوف فيه. هذا تصوير صاحبتي بتليفونها، شوفوا بعد الفرق بين التصوير هذا والفيديو الآخر. اللي نسأله يقول لي ممكن فما تدريب، ممكن فما حكاية. اليوم 11/1، كنت نعمل في ضوافري هكا وتمديت في الصالة وحطيت اسبوعي نتفرج في اسبوعي، نسمع طاف طاف طاف، في بالي الشرطة. خلينا نحكي لكم على حاجة هكا نقطة، بعد ما نقول لكم بعد شنية سبب هذه الاحتفالات. شوفوا لهنا، إذا في حومة أو في منطقة اللي أنا ساكنة فيها، مثلا نقول المنطقة اللي أنا ساكنة فيها، إذا توصل شكوى للشرطة، أكثر من شكوى، زوز من ناس، ثلاثة من ناس يشكوا على الكلاب السايبة، راهي الشرطة تطلع تقتلهم بالكرتوش. فما برشا عباد ممكن باش يدخل يقول حرام وكيفاش وبكمة، هذا لعناه هكا، اما يطلعوش الوقت تويك. هذا الوقت اللي تصور فيه المقطع هذا ممكن 11:30، قبل نص الليل، المهم قبل ما ندخلوا في 12/1. فهم الشرطة تطلع قبل الفجر هكاك بساعة، ساعة ونص، وقت ما ثم حتى حد البرا وحتى حد ما يتقلق من صوت الكرتوش. يطلعوا إلا بشكاوي، وشكاوي عدة يعني، فما برشا يشكوا فهم يطلعوا. فالمهم اجوا نحكي لكم شنية الاحتفالات. كنت متكية نسمع طاف طاف، مشيت نجري الشباك متاع البيت النوم، نلقى هاد الاحتفالات هذه، فعرفت على طول. شوفوا، هو السلطان قابوس الله يجعل مثواه الجنة، الله يرحمه يا رب، توفى 10/1/2020، يعني بداية 2020 توفى. طبعا مراسم الدفن، فمش راجل عادي توفى سلطان. وهذا 11/1 توفى، هو 10/1 دفنوه، هذا 11/1 تولى ولد عمه اللي هو السلطان هيثم، توا تولى الحكم. فهو اليوم 11/1، فهم يحتفلوا بالنهار اللي شد فيه سلطان هيثم الحكم. ايدي تميل، ما فهمتش انا علاش مخليت لكم الشماريخ وايدي تميل. غفيت، تعرفوا البنات، غفيت ممكن ما 3:30، غفيت ربع ساعة ولا نص ساعة هكا. هك الغفية هذيك ايدي كانت ملوية ولا ما فهمتش شنية صار الايدي. ايدي اليمين، استنى، ايدي اليمين كي فقت ايدي، نعرفش الاعصاب كيفاش. المهم ما نحكي لكمش، يعني بقيت لتوا ايدي توجع فيا، ان شاء الله غدوة تصبح لاباس. فحبيت نعيشكم هكا الاجواء. انا راني كنشد التليفون seconde هكا نصور، نحس شعرات راسي وقفوا، والله ما نتحملش. فانا متكية على الشباك والشماريخ في شيرة وانا اصور في شيرة اخرى. هكا حبيت نعيشكم شوية اجواء، بما اني انا نبطة باش نهبط فيديو، ممكن ان شاء الله الجمعة هذه نهبط لكم، ان شاء الله ربي يسهل. فالمهم هذا في ظهر لي تنقلت انا الشباك بيت الكوجينة، ظهر لي اي انا تنقلت لكم، كنت في شباك بيت النوم، تو في شباك الكوجينة. شوفوا ما شاء الله السماء ولت كلها دخان، يعني ما شاء الله هي مسحبة، مش شكل السحب متاع مطر، لكن السحب متاع سخانة. رجعت سخنت مرة أخرى، إن شاء الله ربي يرحمنا. عرفتوا كلي تسحب الهواية تكتم، ما فماش لا نسمة باردة لا. أمس أنا عندي شهر ما خدمتش ال climatiseur، أمس خدمته لأن أمس تكتمت تكتمت، ما فماش حتى نسمة. واليوم كيف كيف، ربي يرحمنا إن شاء الله. شوفوا ما شاء الله، ان شاء الله راهو البنات هذا زاد اخر يوم رمضان هكا يعملوا، يعني قمت من غدوة عيد الفطر يعملوا هكا ما شاء الله. عاد انا داري كي برج المراقبة، كل شيء جاب قابلني. الله صاحبتي ديما تقول لي وين برج المراقبة متاعك، نقولها شباك الكوجينة. يعملوا هكا يوم من غدوة يبدا رمضان، اخر نهار في رمضان يعملوا احتفالات هكا شماريخ باش يعلنوا انه اول نهار يوم عيد الفطر. يلا مع السلامة، وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد.